شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم مكنة تعبئة سكر بورشن أو سكر فنادق في أكياس ورقية لحام سنتر سيلينج. المكنة شغالة على كهرباء البيت العادية 220. ده شكل الكيس بعد ما تعبى. دي الشاشة الرئيسية بتاعت المكنة. سي عداد الأكياس، ال طول الكيس، الاس دي سرعة المكنة، طبعا المكنة ستوب. البي ده الفوتوسيل او العدسه الضوئيه بتحدد لنا اول الكيس واخره. دي العدسه الضوئيه بتقرا لنا اول الكيس واخره من هنا بحيث ان الرسمه تبقى في النص بالظبط. ده القادوس اللي بنحط فيه السكر، بينزل على الصينيه ومنه على الجرافطه على الكيس. نبتدي نشغل المكنه عن طريق زرار ستارت. ده شكل الكيس، بس الكيس دلوقتي فاضي. هبتدي احرك اليد دي بحيث ان الصينيه تلف كده. ابتدي ترمي المنتج. سرعة المكنة دلوقتي 31 كيس في الدقيقة. أقدر أزودها عن طريق البكرة دي. مكنة بسيطة سهلة الاستخدام، أقدر أعبي عليها جميع أنواع المكسرات تسالي. المكنة بتدينا من 5 جرام لحد 250 جرام حسب ما احنا عايزين. بنغير عرض الكيس حسب ما احنا عايزين والطول. المكنة بسيطة سهلة الاستخدام. مكنة تعبئة سكر بورشن سكر فنادق، مقدمة من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. شرح مهندس أحمد حسن، مدير فرع مدينة نصر.